السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال الجبر على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو ماروك فيما يخص الشابتر ديال ليسباس فيكتوريال النسخة الجديدة. الوغ في هذه النسخة الجديدة وصلنا الحصة الثانية، هذه هي الحصة الجوجة. الحصة الأولى اللي ما شافهاش يمشي يشوفها لأنها ضرورية بزاف. اشنو شفنا فيها؟ شفنا القوانين اللي كيعطروا لنا الإسباس فيكتوريال، شفنا كيفاش نبينوا ان عندنا واحد لونسومبل انه اسباس فيكتوريال، شفنا انه دوك لي زونسومبل غادي يكونوا على شكل 6 ديال لي فورم، يعني يقدر يكون ار اس ان يعني لي فيكتور، بولينوم، ابليكاسيون، ماتريس، ويتريال، نومبر كومبلكس. يعني وحده في هادو يقدر يعطيك البروف لي زيكزارسيس. سي بيان. شفنا عاوتاني كيفاش اننا نبينوا ان واحد سو اونسومبل اللي كينتمي لدوك الاسباس فيكتوريال انه سو اسباس فيكتوريال. مزيان، هادشي كامل شفناه في الحصه الاولى. اللي ما شافهاش يمشي يشوفها باش يضبط معنا الحصه الثانيه، لان الحصه الثانيه سهله بزاف. غادي نشوفوا جوج حوايج: الديفينيسيون ديال لا كومبينيزون لينيير، وثاني حاجه غادي نشوفوا لا فامي ليبر اي لا فامي لي. الو نقراو الديفينيسيون ديالنا وبشويه باش نشرحوا اي حاجه مكتوبه في الديفينيسيون. سواء اف اي ان كا اسباس فيكتوريال، دونك هادشي راه شرحناه في الحصه الفايته، حيت كنقولوا كا يعني هاد كا هي واحد لونسومبل. شكون هو هاد لونسومبل؟ يقدر يكون ار، دونك حنايا في التمارين اكسيتيرا بقاو خدموا ديما ار لان اغلبيه كيخدم بار، ويقدر يكون سي صافي، وكاين اللي كيخدم بكي. المهم ان اغلبيه غادي يخدم بار. مزيان هاكا. وحيت كنقولوا ان او اي ان كا اسباس فيكتوريال، يعني ان او غادي يقدر ياخذ لنا 6 ديال يقدر انه يعطينا هاد او على شكل ار اس ان، على شكل لي فيكتور ار اس ان. هنا فاش خدامين في ار عقل. مزيان، حيت كنقولوا يعني على حساب لي فيكتور، يعني دوك لي فيكتور داك بحال فيكتور فيك هنايا، هاد لي زيليمون واحد جوج ثلاثه هادو كيكونوا كينتميو لنا لار اغلبيه صافي. سي تري بيان. اي دونك يقدر يعطيك انت ميسي، يعني يعطيك هنا اي 5، دونك هنا راه خدم لك في السي اكسيتيرا صافي. مزيان. الوغ قلنا ان او يقدر ياخذ لنا ار ان، والار ان هو اسباس فيكتوريال. هادشي راه شرحناه في الحصه الاولى. اللي شاف الحصه الاولى هادشي راه غادي يفهمو مزيان. كاين ثاني حاجه وهما لي بولينوم ار دو اكس. ثالث حاجه وهي الابليكاسيون يعني ار اس ار. حيت كنقولوا ار، هاد ار هادي وهي لونسومبل دو اريفي، يعني و ار اللي الفوق هي الدومين ديفينيسيون، يعني لونسومبل دو ديبار. يعني هنايا الا بقيتو عاقلين لو فونكسيون اف، هادشي قريناه في لي فونكسيون كتكون معرفه، يعني الدومين ديفينيسيون ديالها هو ار. مزيان، ها هو اللي كيكون الفوق هنايا. هي طونفيغ اش طونفيغ واحد ار اخرى. شكون هي ار اخرى؟ هي اللي تحت، يعني لونسومبل دو arrivé. سي بيان، هذا لونسومبل دو ديبار او الدومين ديفينيسيون ديالو، يعني ان اكس كيكون كينتمي لار، ولكن الايماج ديالو ديال هذا الاليمون هذا كيكون كينتمي لنا لونسومبل دو اريفي وهو ار. مزيان، يقدر يكتبهم هكا، ولا يقدر البروف في الكور يكتبوك على شكل هكا اف دو ار ار صافي. راه بحال هذا هو لونسومبل دو دومين ديفينيسيون، يعني لونسومبل دو ديبار، هذا لونسومبل دو اريفي. سي بيان. الوغ ثالث حاجه يقدر على شكل ماتريس. ها هي ماتريس لو كولون اي لا لين. مزيان، لا ماتريس غنتطرقوا لها بوحدها. مزيان. الوغ وثاني دونك 1 2 3 4 الخامس وهو يقدر يعطيك لي سويت. لي سويت راه داخله في لي فونكسيون ياك، يعني ان كنقولوا ان الا بقيتو عاقلين في لي سويت ان كنقولوا ان لي سويت اي اون فونكسيون، غير انها ماشي كيما كانت واحد الفونكسيون اللي كيكون الدومين ديفينيسيون ديالها هو ان، يعني هنا ار اس ان، ان مجموعه ان 1 2 3 4 0 داخله حتى هي فيها. سي بيان. ولا كنكتبوها على شكل اف هكا، ولكن هنا اونسومبل الدومين ديفينيسيون ديالنا هو ان ار. مزيان، هنا كنهضروا على لي سويت ريال. سي تري بيان، ريال يعني عندنا ار ابارتيان ا ار. مزيان. واخر حاجه وهو النومبر كومبلكس. مزيان، يعني هادو هما 6 الاشياء اللي يقدروا يعطيك البروف. يعني حيت نخدموا حنايا اكزومبل لا كومبينيزون لينيير، عندهم انت خاصك تحاول انك تقلب التمارين في جميع هاد الاصناف هادو. حيت نقولوا لا فاميلي بغا فاميلي، دونك خاصك تخدم التمارين في جميع هاد لي زونسومبل اللي عندنا هنايا. مزيان. الوغ قلنا ان او اي ان كا اسباس فيكتوريال، يعني كينتمي من هادو لان هادو اي ان اسباس فيكتوريال. اف اون بارتي نون فيد دو او، يعني اف واحد البارتي نون فيد، يعني ان اف كتنتمي لنا اونكلي دون او.
هي وحده في هادو سي سامبل على حساب لي زيكزيرسيس. on a dit que un élément x dans يعني ان اكس كينتمي واحد لي زيليمون العناصر اللي عندنا هما باكزومبل بحال قلتي العناصر هنا هما بحال قلتي لي فيكتور ياك بحال قلتي عندنا في 1 فيكتور في 1 في 2 في 3 الا خدمنا بالنسبه ل ار اس ان. دونك هادو هما العناصر هادو هما لي زيليمون مزيان صافي. وهاد العنصر على حساب اشنو عندنا الا كانت عندنا ار اس 3 يعني هاد في 1 راه غادي يكون عنده ثلاثه ديال هادوك عندك بحال هكا اكزومبل 1 2 3 سي تري بيان. ولكن هاد الفي 1 هذا كامل كيتسمى لي زيليمون دو بالنسبه ديال اف صافي. الوغ نمحيو هادو شي رابي شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ شنو قلنا اليمون دو اكس دون او يعني دون او على حساب دون او يعني لي زيليمون اللي كيتسميو لنا ار اس ان et une combinaison linéaire de un élément de f. S'il existe un non élément E1 حتى ال En 2F et lambda 1 حتى lambda N 2K دونك على بيان نخدمو في R طول كو كيتحقق القضية. إلا لقينا X كتكتب على شكل لا سوم ديال لامدا I في EI يعني إلا جينا نفرقو هاد لا سوم يعني لامدا 1 في E1 بلس لامدا 2 في E2 لامدا 3 إكسيتيرا حتى لامدا N في En. يعني راه شي حاجة بسيطة باش نقولو إكزومبل هاد X انه كومبينيزون لينيير بالنسبه ل E1 و E2 حتى ل En خاصو اول حاجه هاد اكس نكتبوه اون فونكسيون بدلاله E1 E2 حتى ل En ونكتبوه بهاد لا فورم هادي صافي. يعني واحد سكالير واحد كينتمي واحد لامدا 1 و لامدا 2 ابارتيان ا ار كينتميو لنا ل R يعني مضروبه في E1 مضروبه في E2. نديرو اكزومبل باش نفهمو مزيان هاد ليكزارسيس. نخدمو دابا بالنسبه ل R ان بالنسبه لي فيكتور غنحاول نخدم بالنسبه لي فيكتور نخدم بالنسبه للبولينوم وانتم حاولوا انكم تقلبوا على لي زيكزيرسيس وتخدموا في جميع العناصر. بالنسبه للناس اللي مشاكل مع العرض غادي نخدموا في جميع العناصر كما شفنا في سو اسباس فيكتوريا خدمنا في جميع العناصر. الوغ غنحاولوا ان في جميع لي زونسومبل زعما. الوغ غنعطيو اكزومبل. الوغ اكزومبل الاول نفترضوا ان عندنا واحد لا فيكتور نسميوه اكس هذا سي ان فيكتور اكس. دونك هاد لا فيكتور اكس اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا 4 جوج جوج مزيان. واحد لا فيكتور او 1 هذا واحد فيكتور نقولوا انه كيساوي 1 1 0 و لا فيكتور او 2 كيساوي لنا اكزومبل 1 0 1. الوغ شنو نبينو مونطريو كو اكس اي combinaison linéaire de E1 et E2 مزيان. علاش انا سميتهم هكا غير على حساب الكود باش انكم تفهموا مزيان الكود صافي. الوغ اما في لي ديكزارساك هذا كيسميك في 1 في 2 في 3 اغلبيه فهمتي بالنسبه لي فيكتور صافي. الوغ نكملوا. الوغ باش نبينوا ان اكس ان كومبينيزون لينيير ديال E1 et E2 خاصو يتكتب اكس على شكل لامدا 1 في E1 بلس لامدا 2 في E2 يعني الا لقيت لامدا 1 و لامدا 2 راه هادي سي ان كومبي يعني ان اكس سي ان كومبينيزون لينيير. الوغ شكون هو اكس غنعوضوه بالنتيجه ديالو راه شي حاجه بسيطه 4 جوج جوج كتساوي لنا لامدا 1 في E1 هي هادي يعني 1 1 0 بلس لامدا 2 في E2 هي 1 0 1. سي تري بيان. غنحاول انني نكتبها عاوتاني هنا 4 جوج جوج نحسبوها باش هذا راه فيكتور في سكالا يعطينا فيكتور سكالا يعني فيكتور زائد فيكتور يعطينا فيكتور مزيان. الوغ هذه في هذه يعني تعطينا لامدا 1 0 اشنو نشرنا لامدا 2 في 1 لامدا 2 في 0 في 1 لامدا 2 سي تري. الوغ دابا نجمعو هادو شي سامبلومون اشنو تعطينا تعطيك 4 جوج جوج هاد لامدا 1 زائد لامدا 2 تعطيك لامدا 1 بلس لامدا 2 لامدا 1 زائد 0 تعطيك لامدا 1 0 زائد لامدا 2 تعطيك لامدا 2 سي سامبلومون. دابا نديرو لا سيستيم ديالنا لان الهدف ديالنا هما نلقاو لامدا 1 و لامدا 2 يعني هنايا 4 اشنو كتساوي لنا 4 الا كان فيكتور كيساوي فيكتور يعني العنصر اكس كيساوي اكس y كيساوي y زد كيساوي زد دونك 4 كتساوي لنا
y 1 بلس لندا 1 بلس لندا 2 جوج كتساوي لنا لندا 1 جوج كتساوي لنا لندا 2. حنا لقينا لندا 2 ولندا 1 باش نتاكدوا نحاولوا نشوفوا واش اكزاكتومون غتعطينا صحيحه هاد ليكواسيون الاولى. لندا 1 عوضناها بجوج ولندا 2 عوضناها بجوج، جوج زائد جوج 4، 4 كتساوي 4 اكزاكتومون صحيحه. دونك هنايا نقدروا نقولوا على ان اكس تكتبات لنا اون فونكسيون دو او 1 او 2 بشكل هذاك لا فورم صافي. يعني هنايا اكزومبل عندنا لندا 1 هي جوج في او 1 بلس جوج في او 2. نتايا في ليكزام اكسيتيرا كتاكد مزيان، كتعوض او 1 هنايا وتعوض او 2 وتحسب وخاص تلقاها اكزاكتومون كتساوي اكس باش تقول على اكس انه كومبينيزون لينيير بالنسبه ل او 1 و او 2. دونك هنا نقدروا نستنتجوا دونك x est un combinaison linéaire de E1 et E2. مزيان علاش؟ لانه تكتب عليها en fonction de E1 و E2 وبداك لا فورم ضروري بديك لا فورم. دونك الا تكتبت لك اكزومبل x كيساوي E1 في E2 بلس 5 E2، هنا راه x راه اون فونكسيون دو E1 و E2 ولكن ماشي بهاد لا فورم. هذه اصلا هذه ممنوعه في الاسباس فيكتوريال. علاش؟ الا بقيتو عاقلين كنقولوا انه في القانون ديال الضرب اشنو كنخدموا لا لوا دو كومبوزيسيون اكسترن. شكون اكسترن؟ يعني خارجي، يعني واحد العنصر خارجي. اكزومبل 5 نقدروا نضربوه في او 1، 10 نقدروا نضربوها في او 2 اكسيتيرا، مليون نقدروا نضربوها في او 3. هذا هو لا لوا دو كومبوزيسيون اكسترن واش شرحنا في الحصه الاولى. اما بالنسبه للجمع نقدروا نطبقوا لا لوا دو كومبوزيسيون اكسترن يعني نقدروا نقولوا او 1 بلس او 2 مزيان، يعني دو اليمون نجمعوهم. ولكن ما يمكنش ان دو اليمون نضربوهم يعني في الضرب، يعني يمكن تقولوا او 1 في او 2. هنايا طبقنا الضرب بالنسبه لا لوا دو كومبوزيسيون انترن وهذا خطا، ما كاينش في الاسباس فيكتوري. وهادشي راه عرفناه صافي مزيان. الوغ نحيو هادشي ونكملوا. نعطيو اكزومبل اخر اللي ما يكونش كومبينيزون لينيير، ونحاولوا انا نديرو اكزومبل عاوتاني اخر بالنسبه للبولينوم صافي مزيان. الوغ نختاروا لي فيكتور اكزومبل في. دونك ماشي ضروري انه يكونوا اكس او 1 او 2، نقدر نسميها في سميك هذه في اكزومبل عندها جوج ناقص واحد وواحد. هذا فيكتور الاول سميك هذا في 1 ناقص واحد جوج واحد. وعندك هذا في 2 كيساوي في 2 نقولوا انه كيساوي صفر ناقص واحد جوج. مزيان يقول لك مونطري واش في اي ان كومبينيزون لينيير بالنسبه ل في 1 و في 2. اجي نتاكدوا الا كانت في كومبينيزون لينيير بالنسبه ل في 1 و في 2 هذا كيعني ان في تكتب لنا على شكل اش لندا 1 في في 1 بلس لندا 2 في 2. سي تري بيان. في شكون هي جوج ناقص واحد نفس التكنيك باش نلقاو واحد السيستيم اللي يسهل علينا نلقاو لندا 1 و لندا 2. لندا 1 نشروها نيشان في 1، لندا 1 في الناقص يعني ناقص لندا 1، لندا 1 في جوج يعني جوج لندا 1، لندا 1 في الواحد يعني لندا 1 سي سامبلومون زائد لندا 2 في الزيرو زيرو، لندا 2 في الناقص يعني ناقص لندا 2، لندا 2 في الجوج يعني جوج لندا 2. مزيان دابا نجمعو هادي زائد صفر يعني غتعطينا ناقص لندا 1، جوج زائد هادي جوج لندا 1 ناقص لندا 2، و لندا 1 زائد هادي يعني لندا 1 زائد جوج لندا 2. سي بيان شنو كيساوي لنا هذا جوج ناقص واحد. دونك هنا نقدروا نديرو السيستيم ديالنا يعني جوج شنو كتساوي ناقص لندا 1. مزيان ناقص واحد شنو كيساوي لنا جوج لندا 1 ناقص لندا 2. واحد شنو كيساوي لنا لندا 1 زائد جوج لندا 2. مزيان هنايا نقدروا نجبدوا لندا 1 شحال كتساوي لنا ناقص جوج نضربو هنا في الناقص مزيان. الوغ الا جينا روبلاسينا هنايا ناقص جوج في جوج يعني غتعطينا ناقص 4. ناقص 4 الا جبناها لهنايا غتعطيك زائد 4. زائد 4 ناقص واحد يعني غتعطيك زائد 3. زائد 3 كتساوي ناقص لندا 2 يعني ان لندا 2 كتساوي
يعني أن لندا 2 كتساوي ناقص 3 لأن هنا عندنا ناقص لندا 2 كتساوي لنا 3 يعني نضربو ناقص نعطيك ناقص 3 كتساوي لنا لندا 2 سي سامبلومون. دابا نجيو نتأكدو واش حنا لقينا لندا 1 و لندا 2 غنتأكدو في هاد ليكواسيون التالية واش اكزاكتومون إلا عوضنا لندا 1 و لندا 2 بالنتيجة ديالها عطينا 1. إلا عطانا 1 دونك يعني أن في ان كومبينيزون لينيير يعني لندا 1 و لندا 2 راه صحاح. الوغ نتأكدو دونك هنايا قلنا 1 شنو كيساوي لندا 1 لندا 1 شكون هي ناقص 2 زائد 2 في ناقص 3 يعني ناقص 6 يعني ناقص 8. واش ناقص 8 كتساوي لنا 1 امبوسيبل دونك امبوسيبل صافي تساوي صافي يعني أن ناقص 8 ما كتساوي لناش 1 دونك هنايا donc V n'est pas un espace n'est pas espace vectoriel n'est pas combinaison linéaire de V1 et V2 صافي يعني ماشي combinaison linéaire يعني ما تكتبناش على هاد لا فورم هادي صافي. الا جيت تعوض هنايا هادي بناقص 2 ناقص 3 راه ما تعطيكش جمعتي ما تعطيكش في صافي سي تري بيان. الوغ نمحيو هادشي ونكملو نعطيو اكزومبل اخر بالنسبه للبولينوم. دابا خدمنا في او كتساوي ار ان. دابا خدمنا هاد لي دو اكزومبل ان عفوا ان او اعتبرناها هي ار ان لي فيكتور. دابا نخدمو او انها نعتبروها بولينوم مزيان وانتوما حاولوا انكم تخدموا جميع الحالات صافي لي سويت اكسيتيرا مزيان. الوغ نحيو هادشي ونديرو اكزومبل. الاكزومبل الوغ نفترضوا عندنا واحد البولينوم بي هذا بي دو اكس كيساوي لنا 16 اكس 3 ناقص 7 اكس او كاري زائد 21 اكس ناقص 4. وعندنا بي ان هذا سميوه بي ان دو اكس البولينوم الثاني 8 اكس أس 3 ناقص 5 اكس او كاري زائد 1 مزيان. وهنا بي دو اكس يعني شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا اكس او كاري زائد 7 اكس ناقص 2 مزيان. الهدف ديالنا هو نمونطريو كو بي يعني لا بولينوم بي اي كومبينيزون لينيير دو P1 et P2 P1 et P2 مزيان. كيبان لكم هاد الفكاك دونك نحركو شويه الكاميرا دابا مزيان دابا باينه مزيان. الوغ نفس الحاجه باش نبينو ان بي هي ان كومبينيزون لينيير بالنسبه للبولينوم بي 1 و بي 2 خاصنا نلقاو ان بي كيتكتب على شكل لندا 1 في بي 1 بلس لندا 2 في بي 2 صافي. هادشي اللي خاصني نلقى. دابا انا خاص نلقى لندا 1 و لندا 2 مزيان. هنايا بالنسبه للبولينوم راه باينه بولينوم غادي نخدمو حنايا بالدوغري صافي يعني غنبدا انا باللي عندها لو دوغري كبير يعني 3 الدوغري كبير هو 3 يعني نحاول ان نشوف العلاقه ما بين لي دوغري دونك لي بولينوم راه ساهلين يعني كنشوف علاقه ما بين الدوغري هاد الدوغري اس 3 هنا ما كاينش اس 3 يعني زائد 0 اكس اس 3 صافي مزيان. الوغ اش بدينا نشوفوا العلاقه ما بين بي يعني انها 16 هي 16 اكس اس 3 اشنا خاصها تساوي لنا ها هي اشنو تساوي لنا؟ تساوي لنا لندا 1 في بي 1 بي 1 غنهزو يسحب هذاك لو دوغري كبير 8 مزيان زائد لو دوغري كبير هنا زائد 0 يعني لندا 2 في 0 اكس اس 3 دونك هادي لا تكنيك كنخدم انا باش انني نبين انه واحد لي كومبينيزون لينيير بيناتهم. الوغ هنايا 16 هادي صفر فهادي يعني صفر مشات يعني هادي باش تساوي هادي هاد لندا 1 شحال خاصها تساوي لنا؟ شحال تساوي لنا لندا 1 خاصها تساوي 2 مزيان. الا كانت لندا 1 كتساوي 2 هذاك يعني ان 2 في 8 يعني 16 يعني 16 اكس اس 3 وهنا 16 اكس اس 3 دونك صحيحه مزيان. دونك لندا 1 تساوي لنا 2 مزيان. ها هي نروبلاسيو هنا يعني 2 حيت كنهضروا على 2 بي 1 حيت نقولوا 2 بي 1 يعني هذه نضربوها في 2 يعني ان البولينوم بي 1 غادي يولي كيساوي لنا 2 في 8 16 اكس اس 3 ناقص 2 في 5 يعني ناقص 10 اكس او كاري زائد 1 مزيان.
هكاك. دابا خاصنا نلقاو لندا دو. كي ندير نلقاو لندا دو غنمشيو الدوغري اللي وراه. شكون هو؟ هو جوج. الدوغري اللي صغير هو جوج. ها هو، ها هي مزيان، يعني ناقص 7. ها هي بي ان، بي يعني ناقص 7 اكس او كاري. اش كتساوينا؟ دونك جوج في بي ان. ها هي يعني جوج في بي ان فين راه ها هي اللي عندها اكس او كاري، يعني تساوي لنا ناقص 10 اكس او كاري. وهنا بي دو راه نضربوها في لندا زائد لندا دو في بي دو. بي دو فين راه بي دو؟ ها هي اكس اس 2، يعني في اكس اس 2. مزيان. الو باش هادي تساوي لنا هاد لندا دو شحال خاصها تكون كتساوي؟ خاصها تكون كتساوي زائد 3 ياك، زائد 3 لان 3 ناقص 10 يعني غتعطينا ناقص 7، يعني ان لندا دو هي 3. مزيان. ودابا نتاكد انا واش صحيحه ولا لا. دونك هذه لا تكنيك كيفاش نجبد ان لندا 1 و لندا 2 بلا ما نطول في الحساب. صافي مزيان. دابا نجي نتاكدوا. الو اشنو نديرو؟ نحسب انا هذه ونشوف واش تساوي لنا بي، يعني جوج على نيشان جوج في بي ان. في راه بي ان هاهي غنضربوها في جوج في 8 16 اكس اس 3. جوج في 5 يعني ناقص 10 اكس او كاري. جوج في 1 يعني جوج زائد 3 نضربوها في بي 2 يعني 3 في هذه يعني 3 اكس اس 2. 3 في 7 يعني تعطيك 3 في 7 يعني تعطيك 21 اكس، و 3 في جوج يعني تعطيك ناقص 6. اجي نحسبوها. هادي 16 اكس او كاري. مزيان. هادي مع هادي شحال تعطينا؟ ناقص 7 اكس او كاري. مزيان. دونك هادي 21 زائد 21 اكس، و جوج مع 6 غتعطيك ناقص 4. دابا هادي نتاكدوا واش اكزاكتومون هي بي. ها هي بي، دونك هادي هي بي. الا جينا نشوفوها 16 ناقص 7 21 ناقص 4، دونك هادي صحيحه. دونك بي تكتبت لنا على هاد الشكل. الا بي تكتبت لنا على هاد الشكل، دونك بي تكتبت لنا اون فونكسيون ديال بي 1 و بي 2 بهاد لا فورم، دونك بي est une combinaison linéaire de P1 ou P2. صافي. مزيان. احنا بيناها بالنسبه للبولينوم. انت عاوتاني حاول انك تخدم بالنسبه للفونكسيون، بالنسبه لابليكاسيون، بالنسبه لي ماتريس اكسيتيرا. بالنسبه لي ماتريس غادي حتى نخدموا لي ماتريس عاد نشوفوهم. صافي. بالنسبه لي سويت نومبر كومبلكس اكسيتيرا. الوغ دابا فهمنا لي كومبينيزون لينيير مزيان. الوغ دابا غادي نفهموا لا فامي ليبر و لا فامي لي. مزيان. الوغ اون فامي، لا فامي حيت كنقولوا اون فامي على حسب فاش خدامين. تقدر تكون اون فامي دو فيكتور، اون فامي دو بولينوم، اون فامي ديال لي فونكسيون يعني ابليكاسيون، اون فامي ديال لي سويت، اون فامي دو ماتريس اكسيتيرا. هنايا في 1 في 2 يقدروا يكونوا كما قلنا انهم لي فيكتور. في 1 في 2 يقدروا يكونوا ماتريس، يقدروا يكونوا على حسب لي زيكزيرسيس. صافي. راه نفس الشرح كنطبقوا. اون فامي في 1 et في 2 حتى في 1 de E et une famille libre. فوقاش كنقولوا عليها فامي ليبر؟ او اما كيقولك مونطري انها فامي ليبر ولا انها لييرمون انديبوندونت. مزيان. اما فامي ليبر ولا لييرمون انديبوندونت si toute combinaison linéaire nulle. toute la combinaison linéaire est nulle. هكاك. شكون هو لو كومبينيزون لينيير ديال هاد لا فامي؟ هو واحد العنصر غنسميوه اكس. صافي نسميوه حنا اكس. هاد اكس هذا فوقاش غادي يكون كومبينيزون لينيير ديال هادو؟ الا كان في 1 لندا 1 مضروبه في 1 زائد لندا 2 مضروبه في 2 زائد اكسيتيرا زائد لندا ان في ان. متفق معايا؟ هادشي اللي قريناه في الديفينيسيون الاول. دونك اكس اي ان كومبينيزون لينيير. فوقاش غادي يكون هاد في 1 و في 2 في ان انه فامي ليبر؟ الا كان هاد توت لي كومبينيزون لينيير هاد اكس كيساوي لنا زيرو اي نول، يعني هاد لا كومبينيزون لينيير غادي يساوي لنا زيرو. مزيان. صافي. الا كان كيساوي زيرو كيفاش غادي نخدمو حنا في ليكزيرسيس؟ كيفاش غنبينوها؟ سهله. غادي نفترضوا باش اننا غادي نفترضوا في اي اكزرسيس عندنا غنفترضوا ان ديك لا فامي انها ليبر.
اون سوبوزون كو انها ليبر، حيت نفترضوها ليبر يعني انك تكتب على هذا الشكل. الا تكتبت على هذا الشكل دونك خاصنا نلقاو ان لاندا 1 و لاندا 2 حتى لاندا 1 كتساوي زيرو. علاش؟ لان حيت غير بالاسم ديالها لا فامي ليبر يعني انها ما كاينش واحد لا ريلاسيون ما بين في 1 و في 2 وما بين هاد لي زيليمون اللي عندنا ما بيناتهمش واحد لا غولاسيون. الوغ الا قلت لك دابا نعطيو شي اكزومبل اللي ما يكونش بيناتهم واحد لا غولاسيون، يعني يكونوا ليبر. يعني ندير واحد دو فيكتور باش نبسطو، يعني واحد لا فيكتور اكزومبل بحال 0 5 دونك امبوسيبل هاد 0 5 تلقى واحد لا غولاسيون مع 6 0. دونك امبوسيبل هاد دو فيكتور امبوسيبل ان يكون بيناتهم غولاسيون، فهمتي؟ دونك هذه يعني ان نسميوها في 1 وهذه في 2 مزيان. امبوسيبل تقول لي لاندا 1 في 1 زائد لاندا 2 في 2 تساوي لنا صفر. فوقاش تساوي لنا صفر؟ في حاله وحده، سي سولمون سي لاندا 1 كتساوي لنا لاندا 2 كتساوي لنا زيرو. في حاله وحده امبوسيبل لاندا 1 و لاندا 2 يخالفوا لنا الصفر. صافي. علاش؟ لان ما بيناتهمش هادو غولاسيون. صافي. الا جينا نخدموها هانت لاندا 1 الا جينا ضربناها هنا اش تعطينا صفر 5 في لاندا 1 ياك زائد لاندا 2 في دونك لاندا 1 في في 1 لاندا 1 دونك صح حيت قلبتها دونك لاندا 1 في في 1 هي في 1 سميناها يعني 6 يعني تعطيك 6 لاندا 1 وهنا لاندا 1 بصفر يعني صفر مزيان زائد لاندا 2 في 2 يعني لاندا 2 هنايا هي صفر ولاندا 2 هي هنايا 5 لاندا 2 يعني كتساوي لنا صفر. دونك هنا غادي نبين لك انه امبوسيبل لاندا 1 ولاندا 2 يخالفوا لنا الصفر. مزيان. الا كان هادي زائد هادي دونك حيت كنقولوا صفر يعني لا فيكتور زيرو يعني زير ار اس اش شحال من اليمون جوج زيرو ار اس جوج يعني هنايا كنردو زيرو زيرو. مزيان. يعني الا جينا جمعنا هادي زائد صفر يعني تعطينا 6 لاندا 1 6 لاندا 1 زائد صفر تعطينا صفر صفر زائد 5 لاندا 2 تعطينا 5 لاندا 2 اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا صفر صفر. يجينا نخدمو السيستيم ديالنا يعني 6 لاندا 1 تساوي لنا زيرو و 5 لاندا 2 تساوي لنا زيرو. دونك هذيك يعني ان لاندا 1 هي اللي تساوي لنا زيرو. علاش؟ لان 6 امبوسيبل تساوي لنا زيرو و لاندا 2 هنايا هي تساوي لنا زيرو لان 5 امبوسيبل تساوي لنا زيرو. دونك هنايا انت لقيتي لاندا 1 و لاندا 2 كيساويو زيرو. داكشي علاش امبوسيبل تلقى واحد لا ريلاسيون ما بين هاد الجوج. عكس الا كان اكزومبل هنايا عندنا جوج و 4 جوج 4 نحيدو نعملو بجوج اشنو غيبقى لنا؟ غتبقى لنا واحد و جوج. صافي. يعني كاين واحد لا ريلاسيون بيناتهم. علاش؟ الا جينا كتبنا في 2 يعني جوج 4 اشنو كتساوي لنا؟ الا جينا عملنا بجوج حنا عملنا بجوج اشنو غنعملو؟ غتبقى لنا واحد وتبقى لنا جوج. متفق معايا؟ شكون هي هذه؟ هذه هي في 2 كتساوي لنا جوج فاش في 1 في 1 يعني كاين واحد لا ريلاسيون بيناتهم بجوج. صافي. مزيان. يعني هنايا هذه الا جبناها لهنايا اشنو تعطينا؟ في 2 ناقص جوج في 1 اشنو كتساوي لنا؟ غتساوي لنا زيرو. مزيان. هذا كيعني اش؟ كيعني ان لاندا 1 اللي كنا كنقلبوا عليها شحال كتساوي لنا هي اللي كتكون مضروبه في 1 هي ناقص جوج و لاندا 2 هي اللي كتكون مضروبه في 2 هي واحد. يعني دونك ماشي ما بيناتهمش واحد لا ريلاسيون بيناتهم واحد لا ريلاسيون. دونك هذه كتسمى لي هو عكس ليبر. صافي. الاول اللي شفنا ليبر اللي ما بين اللي امبوسيبل تكون واحد لا ريلاسيون بيناتهم كتسمى ليبر او اللي بيناتهم ريلاسيون كتسمى لي. صافي. دونك نتمنى فهمتوا علاش خاصنا نبينوا ان لاندا 1 كتساوي لاندا 2 كتساوي زيرو. راه كلشي غير وحده فيهم ما ساوات لنا الصفر يعني انها لي خاصهم كاملين يساويو صفر باش نقولوا انه ما بيناتهمش واحد لا ريلاسيون. صافي. الوغ نمحيو هادشي ونعطيو اكزومبل باش اننا نفهمو. الوغ دونك نعطيو اول حاجه نخدمو في ار اس ان يعني نختارو دو فيكتور. اكزومبل لا فيكتور الاول واحد ناقص جوج صفر ولا فيكتور الثاني صفر 3 ناقص واحد. مزيان. عندنا دو فيكتور هذا نسميوه في 1 وهذا في 2. نبينو ان هذه انها ليبر. الوغ دونك اون فامي كتبوا هكا اون فامي
une famille V1 V1 et V2 est libre. فوقاش تكون libre يعني ما بيناتهمش واحد لا غولاسيون. si seulement si تكتبوا على هذا الشكل هذا. si seulement si lambda 1 في V1 زائد lambda 2 في V2 زائد lambda 2 في V2 صافي. حيت هنا V2 اشنو سوات لنا 0 r اس اش 1 2 3 r اس 3 صافي. حيث ان غادي نلقاو ان لامدا 1 كيساوي لنا لامدا 2 كيساوي لنا 0 صافي. هادشي خاصنا نقلبو عليه. الا لقينا هادي راه غنقولوا عليها ليبر. مزيان كيفاش غنلقاوها؟ نخدموا بهادي. لامدا 1 في في 1 غادي نشرو نيشان. لامدا 1 في في 1 غتعطيك لامدا 1 لامدا 1 في ناقص 2 يعني غتعطيك ناقص 2 لامدا 1 لامدا 1 في 0 0 زائد لامدا 2 في في 2 يعني لامدا 2 في 0 0 لامدا 2 في 3 يعني 3 لامدا 2 لامدا 2 في ناقص 1 يعني ناقص لامدا 2. مزيان شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا 0 ار اس 3 يعني 3 0 0 0 0. مزيان دابا نجمعو لان فيكتور زائد فيكتور يعطينا فيكتور. مزيان لامدا 1 زائد 0 لامدا 1 هادي زائد هادي دونك كتعطينا ناقص 2 لامدا 1 بلس 3 لامدا 2. مزيان صفر زائد هادي يعني ناقص لامدا 2 اشنو تساوي لنا 0 0 0. يعني دابا نكتبو واحد السيستيم هوموجين يعني ليكواسيون كيساوي 0. هادي كتساوي لنا 0 لامدا 1 كتساوي لنا 0 هادي تساوي لنا 0 يعني ناقص 2 لامدا 1 زائد 3 لامدا 2 كيساوي لنا 0 وهادي ناقص لامدا 2 كتساوي لنا 0. مزيان حنا لقينا هنا استنتجنا ان لامدا 1 هنايا تساوي لنا 0 ناقص لامدا 2 كتساوي 0. هذا كيعني ان لامدا 2 كتساوي 0. اجي نتاكدوا واش صحيحه في هذه ليكواسيون اللي بقات. الا عوضنا لامدا 1 ولامدا 2 هنايا ب 0 0 0 في 3 0 0 فيها 0 0 زائد 0 0 يعني 0 0 يعني هنا 0 كتساوي لنا 0 تحققت. دونك لامدا 1 ولامدا 2 دونك لامدا 1 كتساوي لنا لامدا 2 كتساوي 0. دونك حنا تحققنا من هذه تحققنا من هذه. Donc la famille V1 et V2 est libre. مزيان. Alors libre يعني impossible تلقى واحد لا ريلاسيون ما بين V1 و V2. نعطيو اكزومبل اخر نمحيو هادو. دابا نختارو ثلاثه د لي فيكتور نبينوها انها لي دابا نختارو شي حاجه اللي ماشي ليبر لي حيت قلنا نكملوا لا ديفينيسيون ديالنا. سي لا فامي V1 de E n'est pas libre الا ما كانتش ليبر on a dit que la famille est liée. الا ما كانش ليبر راه ليي يعني انه بيناتهم واحد لي ريلاسيون. alors V1 اكزومبل هاد لا فيكتور الاول V1 كيساوي لنا 1 0 1 V2 كيساوي لنا 0 1 1 et V3 كيساوي لنا 1 2 3. مزيان. الوغ هادي كيما العاده غنفترضوا انها ليبر. مزيان. si la famille V1 et V2 et V3 si la famille V1 et V3 est libre نفترضوا حنا ليبر si seulement si كانت عندنا ان الفا 1 في V1 زائد الفا 2 في V2 زائد الفا 3 في V3 ساوات لنا 0 ار اس 1 2 3 اس 3 حيث ان لامدا 1 كتساوي لنا لامدا 2 كتساوي لنا لامدا 3 كتساوي لنا 0. دونك هادشي الا كانت هادي ليبر غنتحققوا يعني نبداو من هادي ونلقاو هادي. دونك غنديرو امبليك هنا باش يعني الا لقينا ان لامدا 1 ولامدا 2 ولامدا 3 كيساويو 0 دونك هنايا اوتوماتيكمون غنقولوا ليبر. ما لقيناهمش كيساويو 0 غنقولوا لي سي سامبلومون. الوغ ولي راه ساهله غنجيو نشوفوا واش نتاكدوا هنايا كنتاكدوا من هاد لي عناصر اللي عندنا. الوغ غنشوفوا دابا لامدا 1 في V1 نشرو اون ديريكتومون. لامدا 1 في 1 غتعطيك لامدا 1 في 0 0 لامدا في 1 لامدا 1 زائد لامدا 2 في V2 يعني في 0 0 في 1 لامدا 2 في 1 لامدا 2. مزيان. زائد في 3 لامدا 3 في 2 يعني 2 لامدا 3 3 يعني انها 3 لامدا 3.
اشنو كيساوي لنا هذا؟ كيساوي لنا 0 0 0. سي تري بيان. الوغ دابا نجمعو اكس مع اكس مع اكس، يعني شحال تعطينا؟ لندا 1 زائد 0 لندا 1 زائد 3 لندا 3. 0 زائد لندا 2 لندا 2 زائد جوج لندا 3. مزيان. اخر حاجه لندا 1 زائد لندا 2 زائد 3 لندا 3. اش كيساوي لنا هذا؟ 0 0 0. دابا نكتبو السيستيم ديالنا. مزيان. سيستيم هوموجين. لندا 1 بلس لندا 2 لندا 3 عفوا غيساوي لنا 0، و لندا 2 زائد جوج لندا 3 غتساوي لنا 0، و لندا 1 زائد لندا 2 زائد 3 لندا 3 غتساوي لنا 0. سي بيان. الوغ دابا نقدروا نجبدو لندا 1 اون فونكسيون ديال لندا 3. ها هي لندا 1 تساوي لنا ناقص لندا 3، وهنا لندا 2 نقدروا نجبدوه اون فونكسيون ديال لندا 3. لندا 2 تساوي لنا الا جبنا هادي ناقص جوج لندا 3. دونك عندنا لندا 1 و لندا 2 اون فونكسيون نعوضوهم هنا، يعني لندا 1 نعوضها بناقص 3، ها هي بناقص لندا 3 ياك، زائد لندا 2 نعوضها بناقص جوج لندا 3، وتبقى لي زائد 3 لندا 3. شنو كتساوي لنا؟ صفر. الوغ هنايا دونك ناقص جوج مع ناقص واحد يعني ناقص 3 زائد واحد يعني صفر، يعني هادي مشات كامله صفر. سي تري بيان. اشنو بقى لنا؟ بقى لنا هادو. دونك هنايا لندا 1 و لندا 2 عندها لانفيني ديال الحلول، يعني ان هاد لندا 3 تقدر تعوضها باي عنصر. سي سامبلومون نقدروا نعوضوا هاد لندا 3، ها هي لندا 3 باش نعوضها بار. يعني هنا كاينين هاد لندا 1 فيها لندا 1 و لندا 2 عندها بزاف د الحلول، يعني عندها ما لا نهايه من الحلول. حنا نعطيو اكزومبل. شي واحد شي عدد صغير بحال واحد. لندا 3 الا عطيناه واحد اشنو غادي نلقاو؟ ها هي نعوضوها هنا واحد في الناقص يعني ناقص واحد، يعني لندا 1 تعطينا ناقص واحد. مزيان. وهنايا نعوضوها بواحد، واحد في ناقص جوج يعني ناقص جوج، يعني لندا 2 تساوي لنا ناقص جوج. مزيان. الوغ هنايا نجيو نتاكدوا حنايا واش اكزاكتومون صحيحه. الا عطاتنا صحيحه راه دونك راه بيناتهم غولاسيون. المهم الا لقيتي بيناتهم غولاسيون راه لي حنايا دابا تاكدنا حنا غير من هنا قلت لك ان عندها لانفيني ديال الحلول، دونك يعني انها لي صافي. دابا نجي نشوف واش نكتبوها. دونك نكتبوا غولاسيون ما بين في 1 و في 2 و في 3. دونك ها هو لا كيسيون ديالنا. لندا 1 هي ناقص واحد يعني ناقص في 1 ياك بعدا، زائد لندا 2 في 2 لندا 2 هي ناقص جوج ناقص جوج في 2 زائد لندا 3 هي واحد يعني في 3 كتساوي لنا صفر. دونك يعني هنايا راه بيناتهم واحد لا غولاسيون، يعني هنايا هانتا في ناقص في 1 ناقص جوج في 2 زائد في 3 كيساوي يعني بيناتهم غولاسيون. دونك نجي نتاكد انا واش صحيحه هادي. صافي نعوض انا في 1 هنايا، دونك ناقص في 1 فين راها؟ ها هي ناقص، غندخلو الناقص هنا غتعطيك ناقص واحد صفر ناقص واحد. دونك زائد وهاد ناقص جوج ندخلوها في 2 ناقص جوج صفر صفر ناقص جوج ناقص جوج. مزيان. وزائد في 3 تبقى نيت واحد جوج 3. نشوفو الا ساوات لنا صفر راه اكزاكتومون هادشي عندنا صحيح. دونك هادي زائد هانتا ناقص واحد زائد واحد ناقص صفر ناقص زائد واحد ومع واحد مشى غتبقى لنا صفر. مزيان. صفر مشى ناقص جوج مع جوج غتبقى لنا صفر. ناقص واحد مع ناقص جوج يعني ناقص 3 زائد 3 صفر. صافي عطانا صفر، ها هي 0 ار وسطها. مزيان. دونك حنا تاكدنا انها فامي اللي هي. دونك هنايا بما انها تكتبات على هذا الشكل دونك la famille V1 et V2 et V3 est liée. ماشي liée. صافي. مزيان. الو نديرو اخر اكزومبل بالنسبه للبولينوم. صافي. مزيان باش ما نطولوش بزاف بالنسبه للبولينوم. نحيو هادشي. الوغ نتوما كيما العاده كيما قلت لكم عندكم 6 الاشكال، اما لي فيكتور اما لي بولينوم اما لي ابليكاسيون لي ماتريس لي سويت ريال نومبر كومبلكس اكسيتيرا.
دونك حنا ان شاء الله بالنسبه لنا سبجيكت مع بعض نخدموا جميع الحالات. الوغ ركز معايا. دونك شنو قلنا نديرو اكزومبل بالنسبه للبولينوم. نعتبروا بي ان على البولينوم الاول. بي ان شنو كيساوي لنا واحد ناقص اكس. بي دو لا بولينوم الثاني كيساوي لنا 5 زائد 5 زائد 3 اكس ناقص جوج اكس او كاري. والبولينوم الثالث بي 3 كيساوي لنا واحد زائد 3 اكس ناقص اكس او كاري. مزيان. الهدف ديالنا هو نبين ان لا فامي دو بولينوم انه اي ان ليبر. ها هي montrer que une famille نكتبوها هكا une famille oui les familles هادو P1 et P2 la famille ديال هاد لي بولينوم est libre. مزيان. الوغ باش نبينوها ليبر راه سهله. باش نبينوها ليبر غادي نفترضوا نقولوا انه اكزومبل بور توت كيما كانت بور توت لاندا 1 et lambda 2 et lambda 3 حيت lambda 3 appartient à قلنا حنا خدامين ك يقدر يكون دونك حنا نخدمو في R appartient à R. مزيان. حيث ان لاندا 1 في V1 زائد لاندا 2 في V2 زائد ماشي في عفوا مشيت انا مع لي فيكتور P1 P2 لاندا 3 P3 اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا البولينوم نول. مزيان. الوغ شنو خاصني نلقى ان باش نقولوا ليه خاصنا نلقاو ان لاندا 1 كتساوي لاندا 2 كتساوي لاندا 3 كتساوي لنا 0. نفس الحاجه هذه راه بولينوم نول حيت كنقولوا بولينوم نول على حسب لو دوغري. الا كان اكبر دوغري هنا هو او كاري يعني لا بولينوم نول 0 شنو كتساوي لنا 0 بلس 0 اكس بلس 0 اكس او كاري. مزيان صافي. الوغ هذه نحاولوا نشرحها. لاندا 1 في بي 1 نضربوها هنا يعني تعطيك واحد. ها هي لاندا 1 ناقص لاندا 1 في اكس يعني لاندا 1 في اكس. مزيان. زائد لاندا 1 في بي 2 نشروها هنا لاندا 2 عفوا في 5 زائد 3 لاندا 2 في اكس ناقص جوج لاندا 2 في اكس او كاري. مزيان. زائد دابا لاندا 3 نضربوها هنايا يعني تعطيك لاندا 3 لانها في 1 في 3 تعطيك زائد عفوا زائد 3 لاندا 3 في اكس واخيرا ناقص لاندا 3 في اكس او كاري. اشنو كتساوي لنا 0. دابا صحاب الدوغري بوحدهم اكسيتيرا باش نقدروا ندير واحد السيستيم باش نشوفوا شكون هو هذا السيستيم هنايا. شي سامبلومون صحاب الكونستانت بوحدهم اللي فيهم اكس او كاري بوحدهم اكسيتيرا. دونك هادشي اللي يبان لكم دابا حيت غنخدموه. يلا صحاب لي كونستانت بوحدهم ها هما. هذا كونستانت ما نضروش في اكس حتى هذا ياك. كاين شي واحد اخر ها هو صافي هادو كاينين. دونك هنا عندنا لاندا 1 ياك زائد لاندا 2 في 5 زائد لاندا 3. مزيان. زائد يلا دابا اللي مضروبين في اكس عندك هادي مضروبه في اكس يعني تعطيك ناقص لاندا 1 غنعمل باكس صافي. هادي حتى هي مضروبه في اكس تعطيك زائد 3 لاندا 2. علاش ما كتبناش اكس حيت غنعملو بها يلا اللي مشوها اكس حتى هادي زائد 3 لاندا 3 في اكس غنعملو بها هي في اكس. شنو بقى لنا دابا؟ زائد اللي مضروبين في اكس او كاري ها هما عملنا بها. يلا قلب ليها اكس او كاري ها هي يعني ناقص جوج لاندا 2. مزيان. اكس او كاري ها هي ناقص لاندا 3 صافي. هادشي اللي كاين عندنا ياك بعدا. دونك هذا كان مضروب في اكس او كاري. اش كيساوي هذا؟ كيساوي لا بولينوم نول حيت كنقولوا بولينوم نول يعني كيساوي لنا صفر بلس صفر في اكس بلس صفر. دونك غنجيو نحيو هادشي باش تبان لكم يعني هادي كيساوي لنا صفر بلس صفر اكس بلس صفر اكس او كاري. مزيان. اشنو كتقول لنا هنا القاعده؟ الا كان عندنا بولينوم كيساوي بولينوم هذا كيعني ان لي كونستانت كيتساواو يعني هادي كتساوي صفر يعني هنا نقدروا نكتبوا السيستيم ديالنا يعني لاندا 1 بلس لاندا 2 5 زائد لاندا 3 شنو كيساوي لنا 0 ياك. واللي مضروبين في اكس راه كيتساواو
يعني هذا حتى هو يساوي لنا زيرو. ناقص لندا 1 زائد 3 لندا 2 زائد 3 لندا 3 يساوي لنا زيرو. واخيرا هنايا ناقص جوج لندا 2 ناقص لندا 3 تساوي لنا حتى هي زيرو. مزيان. دابا الهدف ديالي هو نلقى لندا 1 ولندا 2 ولندا 3. مزيان. الوغ باش نلقى هادو نحاول انني نبسط الكتابه. هنايا عندنا لندا 3 نقدروا نجبدوا لندا 3 هنا. الا جبنا هنايا دونك لندا 3 نقدر نجبدها هنا. ها هي لندا 3 شنو كتساوي لنا؟ الا جبتها هنا يعني كتساوي لنا ناقص جوج لندا 2. مزيان. الوغ هادي مع هادي نقدروا حنا شبينا عندنا لندا 3 ياك، يعني نطيروا هنايا على اش نحاولوا الا طرنا على لندا 1 غتبقى لنا نفس القضيه. يعني هنا نطيروا على لندا 2 ولا لندا 3 شكون اللي ساهله؟ لندا 3 نطيروا عليها. باش نطيروا عليها ندير هذا ناقص هذا ياك، هذا ناقص، ولكن الا درنا نضربوا شوف هذا السيستيم هذا غادي نضربوا في ناقص 3. ها هو نضربوا في ناقص 3 وهنايا في ناقص 3. يعني ليكواسيون موقع لها والو. صفر في ناقص 3 تعطينا صفر. ناقص 3 في هذا شنو غادي يعطينا؟ ركز معايا غنشرح لكم علاش درنا هكا. يعني ناقص 3 لندا 1 ناقص 3 في هذا يعني ناقص 3 لندا ناقص 3 في 5 ناقص 3 في 5 هي 15 ياك، ناقص 15 لندا 2 و ناقص 3 في لندا 3 يعني ناقص 3 لندا 3 شنو كيساوي لنا صفر. علاش؟ لانه وهذا حتى هو نجيبوه لهنا ناقص لندا 1 زائد 3 لندا 2 زائد 3 لندا 3 كيساوي صفر. الا درت هاد ليكواسيون زائد هاد ليكواسيون غتمشي لي لندا 3 وهادشي اللي بغيت انا. مزيان. الا درت هادي زائد هادي شنو غتعطينا؟ نكملو هنايا. الوغ هادي زائد هادي يعني لندا 1 زائد هادي اش غتعطينا؟ ناقص 4 لندا 1. هادي زائد هادي 3 مع هذاك يعني ناقص 12 لندا 2. هادي زائد هادي تعطينا صفر. ها هي 3 لندا 3 زائد ناقص 3 لندا 3 تعطينا صفر. ها هي شنو كتساوي؟ صفر زائد صفر صفر. مزيان صافي. حنا شنو طبقنا؟ سهله. الا كانت عندك كتساوي بي و سي كتساوي دي هذا كيعني ان هادي في هادي في سي فهنا كتساوي دونك حنا درنا اصلا الجمع ماشي في دونك هذا كيعني ان ا بلس سي كتساوي بي بلس دي. متفق معايا؟ دونك داكشي درنا انت صفر زائد صفر وهذا زائد هذا سي بيان صافي. مزيان. الوغ باش نطيرو على لندا 3 لان لندا 3 راه عندنا بعدا ها هي وعندنا لندا 3 شنو كتساوي لنا؟ ناقص جوج لندا 2. مزيان. الوغ دونك من هنا نقدرو نجبدو دونك نجبدو لندا 1. لندا 1 شحال تساوي لنا؟ هادي الا جبناها لهنا غتعطيك 12 لندا 2 ونقسمو على 4 ياك ناقص 4 لان الناقص يهبط. دونك شحال تعطينا؟ غتعطينا ناقص 3 لندا 2. مزيان. يعني ناقص 3 لندا 2. مزيان. شنو درنا هنايا؟ شي حاجه بسيطه. هي المهم اننا هنا حاولنا اننا نجبدو لندا 1 صافي. كتجبد لندا هذا جبناه لهنا ولات 12 لندا 2 وقسمناه على ناقص 4 صافي. يعني 12 هذا تعطينا ناقص 3. سي تري بيان. وشنو عندنا اخر؟ عندنا لندا 3 كتساوي لنا ناقص جوج لندا 2. بقات لنا حاجه وحده وهي لندا 1 لندا 2. اجيو نعوضوها هنايا نعوضوها في هاد ليكواسيون هادي باش نشوفو. دونك بقات لنا هاد ليكواسيون هادي نعوضوها هنايا واش اكزاكتومون صحيحه ولا لا باش نلقاو لندا 2 النتيجه ديال لندا 2. دونك هنا غادي نحاول نعوضها هنايا. يعني عندنا في الاولى شنو كان عندنا؟ لندا 1 زائد لندا 2 في 5 زائد لندا 3 كتساوي 0. الوغ غادي نحاول انني نعوضها هنا. لندا 1 غنعوضها بناقص 3 لندا 2 زائد
لاندا 2 غتبقى لان احنا بغينا كلشي لاندا 2 باش نلقاو لاندا 2. ولاندا 3 غنعوضوها بعدي يعني ناقص جوج لاندا لاندا 2 شحال كتساوي لنا صفر. مزيان هادي مع هادي دونك هادي لي دونك حيت لانها ناقص جوج مع ناقص 3 يعني 5 يعني ناقص 5 زائد 5 يعني صفر. دونك هادي راه لي يعني عندها لانفيني ديال الحلول لانفيني ديال الحلول صافي. نورمالمون راه دركشتكم شويه في هنا لان خاصني نخلي واحد ليكواسيون باش انني نعوضها في التالي صافي. مزيان يعني ان هذه تعطينا لانفيني ديال الحلول. باش نتاكدوا راه سهله غادي نحاول انني هاد لاندا 2 نعطيها شي قيمه وصافي. دونك هنايا باش نتاكدوا انها عندها الحلول يعني غنعطيو هاد لاندا 2 اكزومبل. انا نعطي لاندا 2 شي عدد بحال ناقص واحد. الا عطيناها ناقص واحد ناقص واحد في ناقص 3 شحال غتعطيك؟ غتعطيك 4 يعني لاندا 1 غتساوي لنا شنو قلنا 4 ماشي 4 مشيت ناقص واحد في ناقص 3 3 ماشي 4 3 وغنعوضو عاوتاني لاندا 2 بناقص 3 ناقص واحد في ناقص جوج سي بيان ياك بعدا. مزيان هي دابا حنايا قلنا ان هذا كاين لانفيني ديال الحلول. حنا عطينا لاندا 2 واحد القيمه اكزومبل ناقص 3 ناقص واحد في ناقص 3 غتعطينا 3 ياك وناقص واحد في ناقص جوج غتعطينا جوج اكزاكتومون صحيح. دابا نتاكدوا دونك اشنو قلنا في الراها ها هي يعني لاندا 1 هي 3 يعني 3 في بي 1 زائد لاندا 2 وهي ناقص واحد يعني ناقص بي 2 او لاندا 3 هي جوج يعني زائد جوج بي 3. اشنو خاصها تساوينا؟ خاصها تساوينا بولينوم نول صافي. نتاكدوا نحسبوا هذه الا لقينا بولينوم نول راه صافي راه اكزاكتومون صحيحه. الوغ نحاولوا نتاكدوا صحيت لي حيت سالينا صافي الكل. الوغ نتاكدوا عندنا لي بولينوم هما. الوغ غنشوفوا 3 في بي 1 في راه بي 1 ها هي غنضربوها في 3 في 1 3 ناقص 3 اكس. مزيان هنايا نضربو بي 2 في الناقص يعني هادشي كامل نبدلوه بالناقص يعني ناقص 5 ناقص 3 اكس ناقص مع الناقص يعني زائد جوج اكس او كاري. مزيان بي 3 نضربوها في جوج في واحد جوج في 3 6 اكس جوج في الناقص يعني ناقص جوج اكس او كاري. دونك هادي خاصنا نلقاوها كتساوي زيرو. الا لقيناها كتساوي زيرو دونك راه كاينه غولاسيون ما بين بي 2 بي 1 و بي 3 دونك يعني انها لي صافي. مزيان الوغ نشوفوا لي كونستانت هما الاولين. عندنا هادي كونستانت ها هي وهادي حتى هي كونستانت وهادي كونستانت. جوج زائد 3 5 ناقص 5 صفر يعني هادو الا جمعناهم يعطينا صفر صحيحه. نشوفوا صحاب الاكسات ها هي وها هي ناقص 3 اكس مع ناقص 3 اكس يعني ناقص 6 اكس. هادو تعطينا ناقص 6 اكس ناقص 6 اكس زائد 6 اكس تعطينا زيرو. احنا سالينا في الاكس بقاو لنا اكس اس 2 ها هما جوج اكس اس 2 ناقص جوج اكس اس 2 كتساوي لنا صفر. دونك ساواتنا بولينوم نول. بما انها عطاتنا بولينوم نول دونك ماشي هادي غير باش كتاكد. اما انت تحط له ان اون ا دونك اون ا 3 بي 1 اكزومبل ناقص بي 2 زائد جوج بي 3 ساوى لنا زيرو. دونك كاينه واحد لا غولاسيون ما بين بي 1 و بي 2 بي 3. دونك من هنا كنستنتجو ان لا فامي ديالنا بي 1 بي 2 بي 3 مالها ليبر ولا لي لانها هادي ما عطاتنا الصفر عطاتنا جوج اي اللي هي اكزومبل زعما لانه فوقاش كتكون ليبر الا كانت هاد 3 وهاد ناقص 1 وهاد جوج كاملين كيساويو الصفر. الا لقيناهم كيساويو الصفر صافي عاد كنقولوا انها ليبر. ولكن هادي غنقولوا عليها لي او ليغمون ديبوندونت. هادي ليغمون انديبوندونت هادي ليغمون ديبوندونت. دونك هاد الاسماء خاصك تركز عليهم. راه شي مره ما كيحطلكش لا فامي ليبر كيقولك مونطري كو انها واش ليغمون انديبوندونت ولا ليغمون ديبوندونت. خاصك تركز
صافي. هادي علاش لقيناها لي، لان لقينا لا غولاسيون ما بين بي 1 و بي 2 و بي 3 هاي صافي مزيان. الوغ هادشي اللي كاين في هاد الحصه هادي، نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكميله ديال الكور ان شاء الله ديال اسباس فيكتوريال.